مرحبا طلاب، اليوم راح أشرح المحاضرة الثانية من السريرية مرحلة رابعة اللي هي الكف. اوكي، مقدمة بسيطة على الكف انه هي القحة اللي تصير عندنا كلياتنا وتكون يا اما رطبة او تكون الجافة، والرطبة اللي هي تحتوي على البلغم والجافة اللي ما تحتوي على بلغم. هاي بشكل بسيط. تمام، زين. شنو سبب القحة؟ سببها انه يصير تهيج بالجهاز التنفسي حتى يطلع الشغلات الغريبة اللي صارت، الانفكشن اللي صار من خلال ماتيريال غريبة، او يطلع السكريشن اللي صار بالميوكاس بالجهاز التنفسي فيسوي ردة الفعل اللي هي الريفلكس، راح تكون اللي هي الكاف. تمام، زين. اول شي الكاف شنو هو؟ نقول الكاف is reflex action، انه هو فعل ردة فعل يعني تقريبا to remove secretion or foreign material، حتى يوخر لنا الافرازات ويوخر لنا شنو الفورين ماتيريال اللي هي المواد الغريبة او المواد يعني المضرة. تمام، from the airways. مين حيوخرها؟ اول شي من الايرways. اوكي، اللي هي منو؟ اللي هي المجرى التنفسي. the majority of cough presenting in the pharmacies will be caused by a viral upper respiratory tract infection. ده يقول انه يابا الكوفس اللي راح تصير تجي يعني تصير بالبيشنت ويجي للصيدلاني ويريد دواء، هي عادة او الاساسي مالتها منو سببها فيروس. هالفيروس هو يصيب الupper respiratory tract infection فيسموه شنو؟ viral upper respiratory tract infection. تمام. التايب اوف cough، نوع الكوف يقول هنايا انه يا اما هي راح تكون productive او تكون يا اما productive او تكون شنو non productive او تكون chesty non productive. البرودكتيف اللي هي تحتوي على اللي هي الوت اللي تحتوينا على البلغم، فاللي بيها فرازات. تمام، اللي يكون بلغم. زين، هي productive cough explains secretion from the lower respiratory tract، انه هي توخر الافرازات السكريشن من الأور respiratory tract من الجهاز التنفسي السفلي. ده يقول انه هاي السكريشن if retained اذا بقت راح تسبب لنا impaired ضعف بالفنتيليشن، بالضعف بالتهوية مالت الرئة. كذلك يعني ما حيقدر يتنفس بصورة طبيعية، ولا الأكسجين راح يدخل بصورة طبيعية والسيوتو يطلع بصورة طبيعية، لا حيكون أكو خلل بالفنتيليشن. زين، and the lungs والرئة بيها ability to resist an infection، كذلك راح يضعف لنا شنو؟ قدرة الرئة على انه شنو تسوي resist للانفكشن. اوكي، فأول شي تضعف لنا الفنتيليشن، ثاني شي راح تضعف لنا قدرة الرئة على انه تسوي infection، يعني قدرة الرئة على انه تقاوم الانفكشن. تمام، اوكي. زين، النون برودكتيف اللي هي التراي، هاي النون برودكتيف راح تكون شنو؟ النون برودكتيف راح تكون ما تحتوينا على symptoms، ما راح تحتوي على شنو؟ ما راح تحتوي على symptoms. تمام، and has no physiological purpose، ما عندها غرض فسيولوجي. This cough are usually caused by the viral infection، يعني هي تسببت من خلال شنو؟ viral infection and usual self-limiting، وتكون تروح من وحدها. يابا القحة اللي تكون بيها ويت اللي بتكون بيها سبتوم عندها غرض. شنو الغرض مالتها؟ انه هاي الافرازات تسوي لها لازم تطلعها. تمام، هاي الافرازات اللي جتي انه مثلا من الفيورال ماتيريال لازم تطلعها حتى تتخلص من المرض. اوكي، بس النون برودكتيف لا، هذه ما بيها سبتم، فانه هي شنو؟ ما عندها physiological properties. شو راح يصير سببها viral infection، عدوى او اصابة فيروسية، وتكون self limiting تروح من وحدها. الchest non productive هي يعني يقولك انه يجي يقولك انه انا يابا اقوح وما عندي بلغم، بس من اقوح شنو يصير عندي الم بالصدر، فتقول له او تنطيه علاج نفس البرودكتيف لانه هي مو برودكتيف. اوكي، بس انه احنا نعالجها مثل البرودكتيف. اذا جو قال ان انا عندي الم بس القحة مالتي ما بيها بلغم، ايش راح نعاملها؟ نعاملها معاملة البرودكتيف.
many patient العديد من البيشنت say that يقولون هذا no producing ما راح symptom ماكو بلغم and they say that they can't feel it on their chest لكن انه انا اشعر انه عندي بلغم بصدري انه هو ماكو بلغم بس انه هم يشعرون انه اكو بلغم. اوكي where there is congestion on the chest but no mucus is produced. يقول هنا انه يقول انه هي اكو congest احتقان لكن شنو ماكو mucus is produced لكن ماكو بلغم ينتج. اوكي انه هو اكو congestion احتقان لكن ماكو mucus ينتج and this should be treated as a productive rather than non-productive cough. فبالتالي عالج هاي القحة على انه هي productive يعني انطيها الادوية مالت البرودكتيف للإكسبكتورنت المقشعات. زين هسه راح يجي يقول لنا شنو الأسباب اللي تسبب لنا القحة. أول شي اللي هو most likely viral infection اللي هو upper respiratory tract infection most likely أكثر شيوعا. likely مشهور بس مو كلش نقول له إنه هو upper airways cough syndrome اللي شنو حتكون اسمها البوسنيجيال drip and include allergy اللي هي هاي اسمها الثاني upper airway cough syndrome أو اسمها شنو البوسنيجيال drip أو الأكيوت برونشايتس. هذين يكونون سبب إنه يسبب لنا القحة عند الشخص إذا عندهم اللي عنده هاي الأمراض. اللي unlikely اللي غير مشهورة الكرونيك برونشايتس الأسمة نيمونيا ACE inhibitor or induce. تمام very unlikely يكون هاي يعني آخر احتمال ممكن إنه هي تسبب كاف. آخر شي أروح لها heart failure bronchitis tuberculosis cancer pneumothorax lung abscess خراج الرئة نيوكارديس جورت. اوكي جورت تمام. زين تصنيف الكاف دا يقول انه حسب الديوريشن راح نصنف الكاف الى شغلات. ها تمام 3 تصنيفات حسب الديوريشن. اذا كانت المدة مالته من يعني اقل من 3 اسابيع نقول له acute. اذا كانت من 3 الى 8 نقول له sub acute. اذا كانت اكثر من 8 نقول شنو chronic. تمام زين شنو هي الشغلات راح تسألها للبيشنت اللي عنده كاف. تقول أول شي الديوريشن مدة الكاف. تقول إنه most cough are self limiting العديد من يعني هي الكاف هي self limiting تروح من وحدها better with a few days يعني ورا عدة أيام إذا أخذت لها with or without treatment أو بدون دواء. in general cough longer than إذا كانت القحة زادت أكثر عن 2 إلى 3 weeks. تمام duration should be referral إلى شنو دكتور حتى يسوي investigation. لازم تقول له من يجيك يقول لك يابا أنا أخذت دواء صار لي من 2 إلى 3 أسابيع ما راح تلقاها نقول له روح شوف دكتور. تمام الناتشرال اوف كاف طبيعة الكاف إذا كانت هي wet فنقول له إنه شنو البلغم اللي دا يكون عندك. إذا كان white أو clear نقول له إنه هاي normal. إذا كان بيها دم إذا كان بيها green إذا كان بيها yellow هذول كلهم نقول له روح للدكتور لأن أكو خلل. نقول لما تكون الكاف is dry or wet if it is the wet حنقول له they will ask about the color نسأل على اللون مالت السبتم. no colored لازم تكون ما بيها لون هي clear or whitest يعني أبيض. symptoms is now حيسموه شنو mucus. إذا كان أبيض أو clear حنسميها الميوكد شنو هو الclear and white septum. تمام is normally off هي شو راح تكون little consequence اللي هي عواقب قليلة and suggested تشير to infection present no infection present إنه هي ما بيها عواقب ما تشير لأنه أكو عدوى موجودة يعني هي تكون قحة عادية. إذا كانت bloody هاي ضيفوها bloody بيها دم أو yellow أو green أصفر أو green أخضر أو brown septum يعني جوزي
هاي تكون normally indicated شنو infection، يعني أكو عدوى. الcolor symptom is common and in most cases does not mean that antibiotic therapy need. تمام، إنه الcolor symptoms هو يكون calm and in most cases بمعظم الحالات ما راح نحتاج antibiotic therapy، علاج بالانتبايوتيك. تمام، هو من يقولك إنه هذا المريض يقولك إنه أنا عندي بلغم وهذا البلغم بلون، شو راح تقول له؟ روح للدكتور. أوكي، مباشرة. The color symptom may be more useful as sign in people who have other lung complication. يقول إنه ممكن يكون لون السبتم هو إشارة أو علامة عند الأشخاص اللي عندهم أمراض بالرئة ثانية. يعني for example على سبيل المثال people عند chronic obstructive pulmonary disease اللي هو الكوبيد. أوكي، انسداد الرئوي المزمن هيكون شنو؟ يقول an exacerbation of the condition إذا تفاقمت حالتهم okay of condition with more prominent symptom. يعني بلغم أكثر صار عندهم وتغير اللون من يعني to green or yellow. maybe sign هاي ممكن تكون هي علامة ذات يعني بكون اكو علامة شنو إلى bacterial involved and hence antibiotic may be indicated. يعني إذا أجى شخص احنا قلنا بيها لون أو ما بيها لون الانتبايوتيك ما يفيد. أوكي زين، ونسوي له ريفيرال. بس إذا أجى شخص وقال لنا إنه هو يعاني من chronic obstructive pulmonary disease ودي يلاحظ إنه بالقحة مالته بيها بلغم أكثر من اللي كان قبل، ومتحول لون البلغم من اليلو تو جرين، فهاي العلامة إنه أكو عدوى صارت له روية المرض مالته شنو بكتيريا، ممكن ننطيه انتبايوتيك والأفضل نسوي له ريفيرال. هاي نعوفها آخر شي نشرحها. associated symptoms الأعراض اللي مرافقة للكاف. أول شي الكرونيك كاف with hemoptysis. الهيموبايتس البلغم اللي بيدم اللي associated with chronic fever, white loss or night sweats. يقول إنه واحد يقح دم عنده حرارة، تعرق ليلي، وعنده شنو فقدان بالوزن. هاي الأعراض تكون tuberculosis اللي هو السل الرئوي. patient with suspected TB required referral. يعني إذا كان الشخص عنده أو يعني هاي الأعراض جت وقال لنا عليها شو نقول له؟ نقول له روح للدكتور. suspected يعني إصابته بالtuberculosis. recurrent nighttime cough especially in children with or without wheezing may indicate asthma. بعض الأشخاص أو الأطفال اللي يقحون بالليل. أوكي، أطفال يقحون بالليل. تمام، هاي الأطفال إذا كان عندهم تمام إذا كان عندهم عائلتهم عندهم أكزيما، ربو، هاي فيفر عائلتهم وهم يقحون بالليل وعندهم صفير بصدرهم أو ما عندهم، فهذا راح يكون مؤشر على أنهم دي ياخذون الأسمة من أهلهم، عندهم أسمة. تمام، children النوع الثاني إنه children هم يقحون بالليل لكن عندهم أعراض مال برد اللي هي حرقة بالعوم، رشح أو احتقان. تمام، هذه تكون عادية. بس إذا ما كانت عندهم هاي الأعراض مال البرد هم تكون مؤشر على إنه هذا الأشخاص عندهم أو هاي الأطفال عندهم أسمة. فهي هنا دا يقولها نشرحتها بشكل مختصر حتى تفهمون. دا يقول إذا كان عندهم قحة بالليل متكررة خاصة بالأطفال، إذا كان with or without أو بدون wheezing اللي هو الصفير maybe يكون شنو indicate مؤشر للأسمة. خاصة وين ولازم نسوي ريفيرال، خاصة وين؟ خاصة بالفاميلي هيستوري اللي عندهم أكزيما وأسمة وهاي فيفر. زين، ملاحظة إذا كان أكو night cough in children وهذا راح تكون مرتبطة with cold يعني associated with cold but in absence of cold symptoms. cold indicated هي يعني تكون القحة مال الليل هي مرتبطة بالcommon cold، لكن إذا ما هي هاي الأعراض مال common cold شو تكون indicated على الأسمة. من هي common cold أعراضها؟ sore throat, runny أو congested. تمام، زين الكاف with a clear fruity symptom
بلغم مع رغوة. breathlessness اللي هو ضيق تنفس especially in bed during the night، خاصة يعني بالسرير، خاصة شنو خلال الليل. تمام، يعني شخص يقح، يعني يقح وبالقحة مالته اكو يعني رغوة. تمام، ما يطلع انه يطلع شلون الرغوة البلغم مالته، وهاي وعنده ضيق بالتنفس. شو وقت الضيق بالتنفس؟ خاصة لما يكون بالليل نايم، اوكي، نايم بالبات مالته بالسرير مالته. maybe indicated heart failure، فشل بالهارت and requires referral، لازم يسوي له referral. خاصة الأشخاص هذول شي يكون عندهم swollen بالانكلز، بالكاحل، تورم بالكاحل، أو الأشخاص اللي عندهم هسه اللي عنده تورم بالكاحل وعنده قحة بيها فروتي، نقول له انت عندك هارت فيلر. ومنو بعد؟ الاشخاص اللي عندهم هيستوري بالهارت ديزيز. تمام، وعندهم كاف، هاي نقول له شنو نوديه ريفيرال لانه احتمال عنده هارت فيلر. الابر ايروير كاف سيندروم اللي هو التهاب الجيوب الانفية، اللي هو اسمه البوست نيجل تراب، هذه هم نقول له ريفيرال، او يسموها رينو ساينتست، اللي هو شنو التهاب الجيوب الانفية. It is common causes of cough، هي السبب الرئيسي أو الشائع للكاف للقحة. characters by nasal discharge that flow behind the nose and into the throat. شنو حيتميز؟ يتميز انه سيلان بالأنف يكون من الخلف، يعني من الخلف يعني حيكون البلغم يحس بيه ينزل من الأنف مباشرة على البلعوم، ما راح يكون عنده رشح، لا، انه الميوكاس ينزل من الخلف مال الخشم ويروح على البلعوم. تمام، فهذا شو نقول له انت عندك التهاب بالجيوب الانفية. هو ايش حيوصفها؟ ويقولك ابلع رقة هواية وهيجي. البيشنت بريزنت، يعني البيشنت اللي عندهم جيوب انفية حيكون شنو عندهم swallowing اللي هو ابتلاع الميوكاس frequently clearing the throat more than usual، يبلع رقة اكثر من اللازم. الالرجيز، الحساسية، الالرجيز حتكون شنو سببها او شنو تسوي؟ سببنا هي one causes of الابر ايروير كاف سيندروم، انه الحساسية هي السبب الرئيسي او السبب الاول اللي يسبب لنا التهاب الجيوب الانفية. فبالتالي من يجي شخص يعاني من اعراض الجيوب الانفية وعنده قحة، اني ما اعالج القحة، اعالج الجيوب الانفية، هي راح تتعالج وراها القحة. تمام، يقول انه فبالتالي the better directed treatment causes ده انه عالج السبب اللي سبب لنا الجيوب الانفية. انطي شنو؟ انطي antihistamines او انطي decongestant مضادات احتقان، وبعدين شنو اعالج الكاف. اللي عندهم chest pain الم بالصدر، shortness ضيق بالتنفس and wheezing الصفير والهوبينج اللي هو السعال الديكي، فذول شو يحتاجون؟ نسوي لهم ريفيرال مباشرة. الكورب انه هاي الاطفال تقوم القحة مالتهم كأنه ما دا ينبح، فهذا هم نسوي له ريفيرال. يقول انه هي كروب يوجوالي اكر وين؟ تصير بالانفينت بالرضع، والكاف يكون هارس باركينج كواليتي، يكون شديد قاسي كأنه ما نباح. ممكن develop تتطور بعد يوم او after the onset of cold like symptom، انه راح يكون نفس اعراض الكولد وتتطور. تمام. It is often associated with difficulty in breathing and inspiratory steroid. تمام، شنو يصير؟ انه عنده صعوبة بالتنفس، وكذلك انه يصير عنده خرخشة بصدره من يتنفس، اللي هو النوز in their throats are on breathing ان، يعني لما يتنفس عنده خرخشة بصدره، هذا نسوي له ريفيرال. الكافينج during the recompense يعني شنو؟ واحد قاعد تمام ودا يقح، اوكي، واحد كل شي ما بيه قاعد يجي وقام يقح او مستلقي. تمام، with heartburn حرقة بالمعدة may indicate إلى gastroesophageal reflux disease اللي هو الجيرج. الجيرج شنو؟ الجيرج هو ارتجاع المرء، يكون بالرضع شي طبيعي، لكن عند الكبار يكون مو طبيعي. عند الكبار سببه انه الحامض يرجع
للبلعوم، فبالتالي يصير عندنا قحة، وسببها انه دا يصير ضغط على المرء، وهيجي هو شغلات هاي يعني موجودة بالسريرية احنا ناخذها ملزمة كاملة عنا. فبالتالي انه الشخص اذا كان قاعد وصارت عنده هاي الحرقة بالمعدة وقام يقح وحس انه حامض صار ببلعومة، هذا عنده ارتجاع بالمرء، راح نعطيه مال الحرقة مال الحرقة يعني مال المعدة ويروح. اذا ما راح هاي دلالة على انه اكو ذبحة صدرية مو جيرد. اوكي اذا ما راح which may be improved by with acid lowering drug. نعطي شنو يقلل الأسد. اوكي ثامن شي اللي هو smoking التدخين. patient who smokes is more prone أكثر عرضة لchronic recurrent cough إلى شنو إلى سعال متكرر ومزمن. over time this may هذا قد يكون be develops يتطور into the chronic bronchitis. تمام أو emphysema إنه الأشخاص اللي يدخنون أكثر عرضة لأنه يقحون، وهاي القحة مالتهم ممكن تتطور إلى التهاب رئوي أو انتفاخ رئوي. change تمام change in the nature of smokers cough. شخص يدخن وعنده قحة وكل شي ما بيه، يعني هاي القحة سببها التدخين، ما عنده مضاعفات، لكن يجي للصيدلة ويقولك أنا دا أحس القحة مالتي تغيرت، صارت بيها more productive وfrequent ومتكررة، صار بيها different بالصوت يعني تغير، يعني صار بيها بلغم أكثر، دا تتكرر أكثر، دا يصير تغير وأنا يقح بالصوت. هاي تكون صار عنده malignancy اللي هو الأورام cancer. So smokers cough that has change in nature requires referral. أي واحد مدخن يجي يقول لك دا أحس القحة مالتي تغيرت، تحوله ضروري إلى الدكتور. نجي نحكي على الميديكيشن الأدوية of one or more إذا كان عندنا واحد أو أكثر من الدواء. تمام Robert remedies اللي هي العلاجات المناسبة have been tried without success بدون نجاح، نسوي له referral. إذا انطيت الدواء واحد أو أكثر وما فاد وياه وما راحت القحة، شو نقول له؟ روح للدكتور أنت عندك خلل. drug induced cough أدوية سبب لنا القحة مثل الانجيوتنسين converting enzyme. تمام inhibitor الليسينوبريل والإنابريل. اوكي نهايتها بريل سبب لنا قحة. سبب هاي الكوف خاصة 20% وين بالومن، خاصة بالومن. البيشنت may be develop cough with days of starting treatment or after period of a few weeks or even month. ممكن شخص ياخذ هاي الأدوية ويصير مباشرة عنده قحة، ممكن ورا يوم، ممكن ورا أسبوع، ممكن ورا شهر. تمام حتى نعالج الوضع أو اللي يصير عنده قحة نغير له، نعطيه alternative مثل منو مثل الانجيوتونسين الثاني ريسبتر انتي اوغانست. تمام مثل شنو مثل الفالسراتان واللوسراتان. مهم بريل يزيد لنا القحة وتان يقلل لنا القحة، يعني ما يسبب قحة. هذا الشي يسموه مختصر مالته يسموه الأرابس، اللي ما يسبب لنا قحة يسموه الأرابس. اوكي خاف يجيبوه. والحالات اللي نسوي لها ريفيرال، قبل الحالات اللي نسوي لها ريفيرال عندنا أدوية اللي تسبب لنا قحة مثل أذر اللي هن النون ستيرويدال والبيتا بلوكرز يسموهم BBCS. اوكي BBCS هذا هم يسبب لنا قحة. تمام كذلك الانتي ريثميا هذا مش انتبهت لها اني الانتي ريثميا ايجنت، هذني همين يسبب لنا القحة. تمام اللي هي الاميودرون. اوكي هسه الحالات اللي نسوي لهم ريفيرال اللي عندهم قحة من 2 إلى 3 أسابيع وما راحت، هاي نقول له ريفيرال. اللي عندهم قحة وعندهم فيفر وعندهم feeling annual. تمام اللي عندهم كاف ويشعرون انه من اللي هم الأطفال
اللي عندهم قحة والأطفال، يعني الأطفال يصير عندهم قحة وكبار السن. تمام. الدايابيتس والهارت ديزيز والسبتم اللي يكون مثل شنو، مثل الكوبد، قلنا انه اذا صار عنده فد خلل بالسبتم او اذا تغير اللون من يلو تو جرين، هذا إشارة على انه صار بكتيريا، لازم يروح شنو للدكتور. بعد منو عندنا الحالات اللي تروح للدكتور، اللي هي الهيموبايتس اللي عندهم بلد بالسبتم، التشيست بين، ألم بالصدر، صعوبة بالتنفس، الصفار، الهوبينج، الكروب، كلهم هذول يروحون ريفيرال. اوكي. زين التريتمنت دا يقول انه ذا بالاعتماد على الديوريشن اللي راح ينطيها او على المدة اللي يعاني منها المريض من السعال، وبمجرد انه ينطيه الصيدلاني علاج، لازم المريض يراجع الطبيب اذا من 2 الى 3 اسابيع ما طاب، نفس الحكي اللي قلناه فوق. هسه حدنا الارشادات او الشغلات اللي راح نسويها من نون دراجد، يعني الشغلات او التدابير اللي هي measures، التدابير اللي غير دوائية، مثل الديموكولنت اللي هي ملينات او مرطبات، حتكون non medicated مثل اللوزنجز اللي هو هذا. اوكي، هذول اللوزنجز اللي هم المسقول او الحامض اللي يستخدموه، اللوزنجز انهم بس مرطبات. اوكي. زين maybe reduce، ممكن تقلل الكف by decrease the throat irritation، تقلل تهيج الثروت. الديموكولنت may contain ingredients such as honey، ليمون وجليسرول، تحتوين هذين المركبات. they are thought تعتمد to coat، يعني شلون شغلها يكون تغطي الفرنجل ميوكس، تمام، وتسوي smoothing للإنفلاميشن، تهدئ الالتهاب، وتقللنا الإريتيشن. 3 شغلات، تغطي الفرنجل ميوكس، تقللنا الإريتيشن تهيج، وتهدئ الإنفلاميشن. can be used to treat both productive and non-productive. آمنة هي، وتنضد ضد children، تنضد الحامل، وتعالج النوعين من الكف. they are usual hormones، تكون آمنة and cheap، رخيصة and have useful، تكون يعني placebo effect، انه هي ماكو شي تعالجه، انه هي مو علاج فعلي، انما هي توهم انه عالجت الوضع. تمام. تستخدم اي نوع من الكف، تعتبر safe بالchildren والpregnant women but should not given لchildren under 3 years، تحت 3 سنوات ما ننطيهم اياه لانه ممكن يبلعوها ويختنقون choking. اذا وصيناها ناخذها شكل من 3 الى 4 مرات باليوم. general advice، نصيحة عامة نعطيها للبيشنت اللي عنده كف، نقول له اشرب مية هواية. أدوية بدون وصفة، مثل the evidence to support the use of cough suppressant and expectorant to the relief symptom is not strong، انه يابا لا تنصح، يعني ماكو دلالة قوية انه تعطيك انه المقشعات وخافضات السعال انه هن علاج، لكن بعض البيشنت حسوا عليه انه هو ناجح، ساعدهم. اوكي. in short term acute condition the amount of sugar cough medicine is relative unimportant. يقول انه short term يعني condition بهاي الحالات acute، يقول انه كمية الشكر اللي موجود بالدواء مالت الكف مو مهم، لكن الدايابيتك patient تنطيه sugar free product، واي شخص ما يحب ياخذ بالدايت مالته sugar، اكو ادوية تكون many products are not available، تكون متاحة، اللي هي تكون sugar free. الانتيتيوسفز اللي هي اللي هذين ما يفيدون المدخن أول شي. ثاني شي اللي هن تكون يقمع عن القحة، يثبطن القحة، يعني هاي القحة الجافة يثبطنها، مثل شنو، مثل الكاف سبريزنت، هن مثل شنو، مثل الكوداين والفولكوداين والدكستروميثوفين. اوكي، هذول يستخدمون الدراي كاف، وكلهم يكونوا هذول 3 يكونون effective فعالات. الدكسترو عند الفولكوداين يكونون أقل إنه يسببون constipation. هسه بعض
الكودايين والفلكودايين هذول ايش يسببون ادمان. تمام. الكودايين والفلكودايين يسببون ادمان، يسببون نعاس. اوكي. بعد الكودايين يسبب لنا شو اسمها constipation، امساك. تمام، يسبب لنا امساك. الفولكوداين والديكسترا ما يسببون امساك. حلو المقارنة بيناتهم لحد هنا. فنادي يقول انه مخاطر انه يسببون امساك قليلة. and الفينودنس developing يعني انه يعتمدون developing تطور الادمان. ماكو ادمان يعني ما راح يعتمدون عليه، انه ما بيها يعني يكون ما بيهن ادمان وما بيهن constipation. in addition both الفينول كودايين والكودايين هذول يسببون دراونس نعاس، لكن الدكسترو ما يسبب نعاس. تمام. كودايين والفولكودايين يسببون نعاس، الكودايين يسبب إدمان، الكودايين يسبب لنا constipation. الدكسترو والفينول كودايين هذول ما يسببن لا إدمان ولا يسببن constipation. الدكسترو وحده ما يسبب شنو، ما يسبب لنا sedating اللي هو النعاس. الكودايين دي يقول حسب ال FDA ينطوا use codeine containing cough medication should be يمنع علما للchildren تحت عمر 18 سنة بال FDA. اوكي. السايد افكت مال OTC ديسكوداين ايش راح تكون؟ constipation، والهاي دوز ممكن سببنا respiratory depression، تضبط بالجهاز التنفسي. فبالتالي إن الأشخاص اللي عندهم أسمة نتجنب عندهم. هاي إن هم ممكن يسببون مشاكل ويا الأسمة ما عليها إثباتات، لكن إنه هي نادر ما تصير ويا البيشنت very rare نتلاحظها، من الأحسن إنه نتجنبها بس إنه هي ما عليها إثباتات. note الكودايين is well known as a drug apps إنه يسبب لنا إدمان and so must be يعني ممكن يسبب إدمان. فبالتالي إنه يعني رفضوا مبيعاته بسبب شنو؟ إنه معرفة نيولوجيت أو إنه احتمالية لايكهود يسبب لنا الأبس اللي هو الإدمان. الديكسترو هيكون شنو هو؟ generally هو هذا يكون آمن، يكون non sedating أقل يعني ما يسبب لنا إنه نعس، has يعني أقل side effect fewer side effect. تمام. and thought to have low potential أقل احتمالية حتى يسبب لنا إدمان. its use should avoid in children under than 12 سنة، هذا ما يتجنبه بال 12 سنة. الأدلت الجرعة مالتهم راح تكون 10 إلى 20 ملغرام كل 4 ساعات، أو 30 ملغرام من 6 إلى 8 ساعات، ماكسيموم مش قد 120. تمام. الدايفين هايدر أمين هذا نوع ثالث من الأدوية، يكون which is one of the sedating antihistamine، هو من sedating antihistamine يستخدم هم للدراي. the antihistamine أو the anti-tussive dose are adults للبالغين حتكون هي 25 ملغرام كل 4 ساعات، ماكسيموم 150 باليوم. children راح يكون من 6 إلى 12 سنة، راح يكون 5 إلى 12.5 ملغرام كل 4 ساعات، معدل يعني 75 باليوم. هذا الفوردر أنا كاتبته هنا. الفولكوداين قايلكم إنه اقروا reading 2، هاي النقطة الثانية مال الفولكوداين. الأدلت دوز مالته راح تكون من 5 إلى 10 ملغرام 3 إلى 4 مرات باليوم. يقول هنا إنه most market produce now states avoids in children يجنبوه بالأطفال، لكن البريتش ناشونال فارمالي يقول لك اخذه انطي الأطفال اللي هم من 6 سنوات وفوق، من 6 إلى 11 سنة. هذا بيكوداين فهم يتجنبوه، لكن البريتش تقول لا عادي من 6 وفوق. شوكو أدوية تقحى متى نض الطفل أقل من 6. تكون الجرعة من 2 إلى 5 ملغرام أو 3 يعني 3 إلى 4 مرات باليوم. أوكي. هاي الفولكوداين. بعد عندنا هسه وصلنا للإكسباكتورنت المقشعات أو الميكولايتس أو اللي يذوبن البلغم اللي تكون بالوود كاف.
زين. مثل عندنا الجليسرول اللي هو الجلوفاسان. الجلوفاسان حيكون شنو هو؟ يكون هو الأدوية الوحيدة اللي يكون المقشع الوحيد اللي يكون آمن من ال FDA. تمام. الدوز مالته بالأدلت تكون 200 ل 400 ملغرام كل 4 ساعات، ماكسيموم 2.4. بالشولترن راح يكون اللي هي من 6 ل 12 من 6 ل 12 years تكون من 100 ل 200 ملغرام كل 4 ساعات، وماكسيموم 1.2 باليوم. البروموهكسين هو ميوكولايتيك، هم يذوب لنا البلغم. used to treatment of respiratory disorder، يستخدم لعلاج اضطرابات الجهاز التنفسي. associated with productive cough، اللي عندهم قحة بيها بلغم وعندهم مشاكل بالجهاز التنفسي يستخدموه. it is usually given oral in dose، يكون عادة ينطي بجرعات من 8 إلى 16 ملغرام 3 مرات باليوم. تمام. زين. أو يأخذون 1 tablet أو 1 teaspoonful 3 إلى 4 مرات باليوم. أوكي. additional constituent، مركبات ثانية مثل عندنا ثيوفيلين. ثيوفيلين هو يوسع القصبات الهوائية، لكن يتجنبوه، إنه هو موجود بالصيدلية بس ما يستخدموه، لأنه أصلا الأشخاص اللي عندهم ضيق تنفس ويجون يريدون علاج احنا نقول له ريفيرال، ولأنه بيه هو مشاكل فهو نقول له نتجنبه. فهو دا يقول لكم إنه يسوي برونكو دايليتور ويوسع القصبة الهوائية and available in some OTC، إنه يكون متاح بدون وصفة، لكن يتجنبون أو يفضلون إنه يتجنبوه. أوكي. لأنه البيشنت اللي راح يحتاجون هذا الدواء هم اللي عندهم shortness of breath، عندهم ضيق بالتنفس، فبالتالي اللي عنده ضيق بالتنفس أني ما حقدر أنطيه علاج وأقول له روح ريفيرال، فعشان دا أستخدمه أصلا. النقطة الثالثة in the view of the problem associated with ثيوفيلين، بالملاحظة الأشخاص المشاكل اللي تصير ويا ثيوفيلين and the available of wide range of alternative treatment، وأكو بدائل علاج ثانية is world same based on recommended any ثيوفيلين contain يفضلون إنه ما راح ينطون أو ما يوصون ثيوفيلين موجود بشكل OTC. يعني يا بيجيك patient تريد OTC ثيوفيلين ما تقدر تنطيه، يجيب لك إياها وصفة وهو كاتب لك إياها الدكتور يلا، لأن اللي يجون هم يا أما عندهم حالة ضيق تنفس، واللي عنده ضيق تنفس إنه أنا ما أقدر أتلاعب وياه وأنطيه دواء ولا أروح للدكتور. زين. أكو بدائل ثانية إليه أقدر أنطيهم. السمباثو ميتكس اللي هن مزيلات الاحتقان مثل السيدوفيدرين والفيدرين، هذول ما أقدر أنطيهم اللي عندهم ضغط. الفينولفرين these are commonly included in cough and cold remains for their bronchodilator and decongested action. يقول إن هذول استخدمهم بحالة البرد وحالات الكف، يوسعون القصبات الهوائية ويزيلون الاحتقان. they may be useful in patient، يكون مفيد وين بالأشخاص اللي عندهم block nose and as well as cough وعندهم قحة، but they can increase يزيدون البلد بريشر ويحفزون القلب ويتلاعبون تركيز السكر بالدم alter the diabetic control. بما أنهم يسببون هاي الشغلات من ما راح نعطيهم، ما راح نعطيهم اللي عندهم coronary arterial disease أمراض الشريان التاجي، ما نعطيهم للي عندهم hypertension، ما نعطيهم اللي عندهم diabetic mellitus، ما نعطيهم اللي عندهم الهايبرثايروديزم، لأن الأشخاص اللي عندهم هايبرثايروديزم راح يكون عندهم فرصة أكثر لأنه يصير عندهم اضطرابات بالقلب، وأصلا هذا الدواء يسبب اضطرابات بالقلب، فأنا ما نعطي للأشخاص اللي عندهم هايبرثايروديزم. زين. sedating antihistamine مثل الدايفين هيدر أمين أو الكلورفين أمين، هذول يكونون antitussive، يعني may be added to antitussive. الستيتنج antihistamine وين يخلوهن ويا الانتيتيوسيف ويا مضادات القحة. ومن الغلط انه اخليهن ويا المقشعات اللي يستخدمها للوايت كاف. الانتيتيوسيف ما يستخدم للوايت كاف وما اقدر اخليه ويا المقشعات، لكن يوم اخليه ويا مثبطات القحة ويستخدمون للدراي كاف. تمام. هي تدي يقولها هنا ويستخدم للدراي كاف. السايد افكت مالته قلنا هي sedation و anticholinergic side effect. anticholinergic هو dry mouth و urinary rotation constipation.
ما نعطيهم للأشخاص اللي عندهم جلوكوما والبروستات هايبر تروفي، اللي عندهم تضخم بالبروستات والجلوكوما. النون سيديتنج الانتي ستامين اللي يكونون مو منعسات هذول ما يشتغلون او less effect وين بالكاف. اوكي. restriction on the use of the cough and cold medication in children. نصائح يقولك إنه children under 6 years ما ننطي OTC، من ننطي علاج مال قحة OTC. وهاي الأدوية الذاكرة اللي من ننطيهن كلهن مال القحة اللي حكيناهم فوق، الإفيدرين والجوفاسان وكلياتهم من ننطيهن. Children should not be given more than one cough or cold preparation. ما يقدر ننطي أكثر من دواء واحد أو مستحضرات الكولد. ليش؟ لأنه ممكن يكونون يعني at time نفس الوقت because different brands may contain same active ingredient، يعني هن مختلف البراندات لكن نفس المكون الرئيسي. ال OTC cough and cold medicated can be considered for children age من 6 إلى 12 years after base principle of base care have been tried, but treatment shall be restricted to 5 days or less. دا يقول هنا إنه ال OTC تمام. ال OTC and ال cold medication الأدوية مالت القحة ومالت ال cold medication أوكي اللي راح تكون can be considered to children ممكن إنه أنطيها ل children أوكي أو أوصفها ل children اللي يكونون اللي ممكن أنطيها ل children تمام. children الأطفال تتراوح أعمارهم من 6 إلى 12 سنة تمام. أوكي لك بعد شنو إنه after base إنه أجرب ال principal base care have been tried لمن أجرب الأشياء الأساسية للرعاية. لكن العلاج شنو أنطيه ينطيه يكون من 5 days or أقل 5 أيام أو أقل يعني مو أكثر من 5 أيام. أوكي زين. هي كاتب لنا هنا إنه شلون الشغلات اللي نتجنبها على ال children اللي يكونون من 6 إلى 12 سنة. قال هاي هنا إنه children تحت عمر 6 سنوات ما ينطي دواء. زين أقول لك نشوف ال further for هذا كاتبته هنا. The reasons behind to restrict on the use of cough and cold medication in children. أول شي شنو الاستخدام أو شنو النصايح؟ أول شي children under the age of 6 years general have more cold compared to older children and therefore are likely to be exposed more frequently to this medicated تمام. دي يقول هنا إنه الأطفال اللي يكونون تحت يعني تحت ال6 سنوات تمام راح يكون عندهم نزلات برد أكثر مقارنة بالأطفال الأكبر سنا، لكن بالتالي ممكن يتعرضون بشكل متكرر هاي الأدوية. There is no reports evidence that cold and cough medicated contain the above ingredient work يعني placebo effect. دي يقول هنا إنه لا يوجد دليل على إنه هاي الأدوية راح تشتغل أو فعالة تمام، لكن كلها تقول لك إنه كلها إنه تكون بلاسيبو effect، يعني هم يقول لك ياخذها البيشنت وحاس إنه هو صار زين وها هي قام يستخدموها. 3 they may produce side effect in young children ممكن تنطينا آثار جانبية بالأطفال الصغار، ممكن تسبب لهم بوسونينج اللي هو التسمم لكن إذا طفل أخذ هواية تمام أكثر من الجرعة الموصى بها. Younger children أطفال الأصغر سنا are less likely to be able to يكون قادرين على الإبلاغ على ال potential side effect from a cough and cold medication and ask their parents. يعني يقول لك إنه حتى لو هم يقدرون يوصفوا لك الحكي إنه دا يحسون لكن أنت تسأل والدهم تمام. بنفس الطريقة اللي راح نعطيهم شنو child over the age of 6 إنه بنفس الطريقة اللي يمكن بها للطفل الذي يزيد عمره عن 6 سنوات، يعني ما بيشي حكي زين. هذا همينه ما بيشي إنه مجرد الدواء واستخداماته.
هذا هم يراجع حاجة على الطفل اللي تحت السنوات والشغلات والإنسولين ديبندنت فياخذون فري شوجر. زين، أفضل ممارسات لعلاج السعال والباريت يقول إنه أول شي هاي النصائح. أول شي give fluid، أخذ سوائل. ثاني شي treating fever and pain with paracetamol or الأبروفين، يقول إنه الأبروفين إنه استخدم هذول يعالج الفيفر والبين. استخدم السلاني دروب للأطفال حتى يقلل النيجل try it والsecretion أو help stabilize in young children and babies. ازداد الأنف بالأطفال الصغار والرضع. simple cough mixture contain demiculant. For example, the glycerin and syrup have soothing effects by coating the throat and relieve the irritation which causes the cough. تقول إنه أخذوا خليط من الكونتيننج الديموكلينات حتى يخففون التحسس ويسوون يعني soothing effects. Children over the age of 1 may also be helped. يقولك إنه الأطفال اللي أكثر من سنة ممكن نساعدهم أو نساعدهم من خلال نعطيهم دواء اللي هو warm drink of ليمون حار أو دافي يعني and honey وعسل. من نعطيهم أدوية لكن نعطيهم ندفي لهم ليمون ونحط له عسل. If cough as result of viral infection does not go after 2 weeks نروح للدكتور. إذا القحة صارت أكثر من أسبوعين وما راحت نقول له روح للدكتور. هذا كل اللي تشرحناه. أحس إن الفيديو طول فأني بقت لي هذا أريد أشرح لكم إياه وهذا والملخص اللي بالبداية. هو اللي بقى كليته ملخص. أوكي، يعني اللي يريد يشوف الفيديو لا كيفه واللي ما يريد يشوفه فهم كيف يعني أنت إذا فهمت خلاص. وهذا الفيديو وهذا المخطط. فالفيديو اللي بعد هذا راح يكون هذين 3 مخططات.